قبل تنفيذ حكم الإعدام بأيام قليلة، فاجأ الجميع بطلب صادم. طلب أن يلتقي بالضابطة فاطمة العقيلي المعروفة بعدلها وقوتها، لكن ما قاله لها عند اللقاء كان خارج كل التوقعات. فهل كان حقاً مغتصباً أم أن الحقيقة كانت مقلوبة طوال الوقت؟ لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة حكاوي وأسرار وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد من القصص الواقعية والدرامية المشوقة. والآن هيا بنا نبدأ. في جناح الإعدام داخل زنزانة انفرادية باردة جلس شاب في أواخر العشرينات من عمره، شاخب الوجه، مائل الرأس، وكأن الزمن قد طحن روحه. كانت الجدران حوله صامتة إلا من صوت خطوات الحارس الذي يمر بين الحين والآخر يتفقد السجناء، يحدق به في صمت ثم يمضي دون كلمة. اسمه رامي، وقد صدر في حقه حكم بالإعدام منذ أشهر بعد أن أدين في جريمة اغتصاب مروعة لفتاة جامعية كانت ابنة أحد وجهاء المدينة. الأدلة كانت واضحة وشهادات الشهود ضده، واعترافه المزعوم كان مكتوباً بخط يده. لكن شيئاً ما كان غريباً، فمنذ دخوله السجن لم يصرخ، لم ينهار، لم يطلب استئنافاً أو طعناً، فقط كان يردد جملة واحدة لمن يسأله: أنا لم أفعل شيئاً، لكن الله يرى وهو الأعلم بالقلوب. ولما لم يتبقى على تنفيذ الحكم سوى أسبوع واحد، تقدم بطلب رسمي غريب. أراد مقابلة الضابطة فاطمة العقيلي. طلبه أثار الجدل في أرجاء السجن، فالضابطة فاطمة ليست كأي ضابطة. كانت معروفة بعدلها وصرامتها، شابة في منتصف الثلاثينات، ترتدي حجابها بفخر، ملامحها قوية، نظرتها حادة، لا تخاف أحداً ولا تحابي أحداً، لا تقبل رشوة ولا تلتفت للمجاملات. لم يسجل عليها أي تجاوز في سنوات خدمتها، وكان الجميع يحترمها حتى من ألد المجرمين. وصلها الطلب في مكتبها، قرأته أكثر من مرة ولم تفهم الغرض منه. مجرم محكوم عليه بالإعدام يريد مقابلته قبل رحيله. لماذا؟ وافقت بدافع الفضول وربما الإنسانية. دخلت الزنزانة تحت الحراسة، وقفت أمامه، نظرت إليه بنظرة صارمة وقالت: أنا الضابطة فاطمة، طلبت مقابلتي، تكلم بسرعة. رفع رامي رأسه ونظر إليها مباشرة، ثم قال بهدوء شديد: أريد أن أطلب طلباً غريباً قبل موتي. قالت وهي تعقد ذراعيها: وما هو؟ قال دون تردد: أريد علاقة شرعية معك. اتسعت عيناه، خطوة للوراء، دهشة، غضب وصمت مطبق. قالت بصوت غاضب: هل جننت؟ أتكلمني بهذا الأسلوب؟ لكن رامي قال بسرعة: رجاءً افهميني قبل أن تصدري حكمك، أنا لا أطلب علاقة محرمة، بل زواجاً شرعياً ليوم واحد فقط، لا أكثر. ازداد استغرابها، لكن فضولها تغلب على انفعاله. ولماذا تطلب هذا؟ قال ونبرة صوته تزداد جدية: لأثبت لك أني لا أستطيع إقامة علاقة أصلاً جسدياً. أنا مريض، أعاني من خلل عصبي نادر يمنعني من إتمام أي علاقة، أمر لا يرى بالعين لكنه مثبت بالتقارير الطبية. قلت هذا للقاضي وطلبت فحصاً، لكنهم تجاهلوني، لأن أهل الفتاة أقوياء، لأن ابنهم هو المجرم الحقيقي وأنا كنت الحلقة الأضعف. سكت قليلاً ثم تابع: كان هو من اغتصبها، وعندما أرادت التبليغ لفقوا التهمة لي، استدرجوني، ضغطوا علي، ثم قالوا: إما أن تعترف وتعيش أو ترفض وتقتل. اخترت الصمت، لكنهم لم يرحموني. نظرت إليه فاطمة ولم يكن في وجهه ندم أو خوف، بل مزيج غريب من الثقة واليأس. سألته: هل معك ما يثبت ما تقول؟ قال: لا ورق، لكني أعرف من كان في الفيلا يوم الحادثة، وأعرف أين أخفوا الكاميرات، وأعرف أن الضابط الذي استجوبني هو صديق العائلة. خرجت فاطمة من الزنزانة وفي عقلها دوامة من الأسئلة. في اليوم التالي بدأت تحقيقاً سرياً، لم تخبر أحداً، لكنها تواصلت بصديقة قديمة تعمل في وحدة الطب الشرعي. أرسلت تطلب نسخة من فحصه الطبي قبل دخوله السجن، وبعد جهد وصلها التقرير الأصلي، وكان الصدمة: رامي يعاني فعلاً من اضطراب عصبي يمنعه من إقامة علاقة جنسية مكتملة. وبعد أشهر زارت الفيلا التي وقعت فيها الجريمة تحت ذريعة أمنية، وطلبت الوصول لكاميرات المراقبة القديمة. قالوا إنها تعطلت يوم الحادث،
لكن فني بسيط في الشركة المصممة أخبرها أن النسخة الاحتياطية تخزن على سيرفر خارجي. وبالفعل بعد ضغط ومتابعة حصلت فاطمة على لقطة مسربة من تلك الليلة، وكانت الكارثة. الشخص الظاهر في الفيديو لم يكن رامي، بل ابن عم الفتاة المغتصبة نفسه. أخفته أهله ولفقوا القضية كاملة لرجل بريء فقط لأنه فقير، بلا سند، بلا صوت. عادت فاطمة فوراً للنيابة وطلبت إعادة التحقيق. تم توقيف القاضي الذي أهمل تقريره الطبي، وفتح التحقيق مع الضابط الذي ضغط عليه. تحول الأمر إلى قضية رأي عام. الصحف كتبت، الناس غضبوا، والمنظمات الحقية دخلت على الخط. وفي اليوم السابق لتنفيذ الإعدام صدر قرار من المحكمة العليا: إلغاء الحكم والإفراج عن رامي فوراً، وتحويل الملف إلى النيابة العليا لمحاسبة المتورطين. خرج رامي من السجن في يوم غائم، رفع عينيه نحو السماء وقال بهدوء: ربي، لم أطلب إلا العدل، وقد أعطيتني أكثر مما تمنيت. أما الضابطة فاطمة فكانت واقفة تنتظره، لم تتكلم، فقط ابتسمت وقال لها: لم أطلبك زوجة لتنقذني، بل لأنك الوحيدة التي كنت أؤمن أنها قد تسمعني. وابتعد في صمت، لكنه ترك خلفه حكاية لن تنسى، ودرساً أن الحقيقة قد تدفن لكنها لا تموت أبداً. قناة حكاوي وأسرار، قصص مشوقة وأسرار غامضة تأخذكم إلى عالم آخر. نشارك معكم أروع الحكايات وأغرب الأسرار، من قصص حقيقية مليئة بالإثارة إلى حكايات غامضة تشعل الفضول. استعدوا لاكتشاف عوالم جديدة، حيث كل قصة تحمل في طياتها عبرة أو مفاجأة. أوه يامي!